السلام عليكم الخوت، بخير. حنا في مدينة تامنصورت قرب مدينة مراكش، بعيد عنا تقريبا بشي 18 كيلومتر ولا 17. عشنا واحد الليلة ديال الرعب، راكم خبركم الزلزال اللي ضرب اقليم الحوز وضرب بعض المدن. الحمد لله، الحمد لله ونشكر على لطف الله ان الامور خرجت الحمد لله طريفه. كي تنقولوا كان مجهد، تخلعنا بزايد وهربنا كنا للزنقه. انا دابا راه تنصور تقريبا 4 الصباح هادي، هانتوما كتشوفوا انا في الطوموبيل، داير هاد ال live من الطوموبيل، وعندي الوليدات ديالي هما ناعسين هنا برا. تقريبا الناس ديال هاد الحومه كلهم ما قدروش يدخلوا للدار، كلشي جالس برا، كلشي ما قديش نبين لهم لكم انه الظلام نيت ما يبانوش. يعني هكا حاولت ما امكن ان الناس كلهم كاينين برا، ما بغيناش نصورهم على حساب la sécurité الناس، راه الليل هذا. والحمد لله، الحمد لله مراكش، الحمد لله مراكش كانت شوية فيه القضية شوية قاصحه، ولكن الحمد لله، الحمد لله. وتنتمناو ان يخرج الامور بخير وما يكونوش وفيات وما يكونوش شي اضرار كبيره، ونتمناو من الله اللطف ونحمد الله ونشكرو على ما دار. الحمد لله والشكر لله. حنا هاد الساعة راه باقيين برا، ما قديناش ندخلو للديور، كلشي باقي برا. والله يعافي ويشافي ويحفظ كل واحد يا ربي، يحفظ البلد ديالنا يا ربي، يا ربي يحفظ البلد ديالنا. صباحكم مبروك. السلام عليكم. احنا دابا في 5:30 تاع الصباح، حنا عاد دخلنا للدار انا ووليداتي، والناس تقريبا ولاو كلشي دخل للدار، كلشي ولا طاق، كلشي سلم امر الله حتى 5:30. الحمد لله على كل حال، والله يرحم اللي مات والله يشافي اللي تضرب، والحمد لله، الحمد لله رب العالمين.